بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم في جزئنا الثاني من الحلقة التي خصصناها لاستراتيجيات التحكم في الشعوب التي أخبرها لنا نعومي تشومسكي. فليس كل ما يقال في الإعلام تصدقه، ولا يمكن النظر إليه على أنه يمثل الحقيقة الكاملة، فكثير من الحكام وأصحاب السلطة يخفون أجندتهم وخططهم الحقيقية باستخدام الإعلام والدعاية للذين لهم الدور الأبرز في تشكيل الرأي العام وتكوينه. بفضلهما تنشأ حركات اجتماعية وتندثر أخرى، وتبسط وتخفف بعض الأزمات الاقتصادية، وتبرر الحروب، ويتم تأجيج وإشعال الخلافات بين الإيديولوجيات المختلفة. وهكذا تحدث الناقد والمفكر نعومي تشومسكي ليجيبنا عن سؤال مفاده: كيف يؤثر الإعلام علينا نفسيا بهذا الشكل؟ وقد وصلنا في الحلقة السابقة وفي الجزء الأول إلى الاستراتيجية الخامسة، فلنكمل معا هذه الاستراتيجيات. الآن الاستراتيجية السادسة: اللجوء إلى العواطف أكثر من العقل. تكون النداءات العاطفية أقوى بكثير من النداءات العميقة والموضوعية. يعلم الإعلام هذا الأمر جيدا، ولهذا يستخدمونه هذه الاستراتيجية للتحكم بعواطف الشعب. وإضافة إلى ذلك، فإن اللجوء إلى العواطف يفتح بابا لا وعي، ويجعل من الأمر سهلا لزرع الأفكار، الرغبات، المخاوف، وحتى الشكوك أو الإكراهات، والحث على ممارسة سلوكيات معينة إلى آخره. وكما في الاستراتيجيات السابقة، يهدف الإعلام في هذه الاستراتيجية إلى إبقاء الناس بعيدين عن التفكير النقدي بالسيطرة على تفكيرهم وإعطاء يفكرون لهم. سابعا: إبقاء الشعب جاهلا. يفضل الإعلام شعبا جاهلا وغير مثقف، فإبقاؤهم جاهلين يعطي للإعلام قوة للسيطرة عليهم والتحكم بهم. وهي أيضا استراتيجية تنفع في عدم خلق المتمردين والمناضلين، حيث تقول الاستراتيجية: يجب على جودة التعليم المقدمة للطبقات الاجتماعية الدنيا أن تكون جودة رديئة جدا وضعيفة بقدر المستطاع، ولذلك من أجل خلق مسافة بعيدة بين الطبقتين الدنيا والعليا، وإقصاء الطبقة الوسطى فيما يتعلق بالثقافة والتعليم. وقد انتقد نعوم تشومسكي هذا النوع من التعليم في العديد من كتبه، حيث قال إن التعليم هو نظام من الجهل الإجباري. وهذا ما نلاحظه ويلاحظه كل ذو بصيرة وكل ذو عقل، حتى الأعمى بدأ يلاحظه الآن. انظر إلى ماذا يدرسون لنا في المدارس الآن للتلاميذ ولغيرهم. انظر الفرق بين التدريس في أعوام السبعينات والثمانينات ومؤخرا والآدي الألفية. ثامنا: شجع الناس على الرضا عن جهلهم. بعدما يخلقون منهم دجاجا جاهلا، يجعلونهم يرضون بجهلهم ويتفاخرون بهذا الجهل. هذه الاستراتيجية تشبه تقريبا الاستراتيجية السابقة، وتعتبر واحدة من أبرز الاستراتيجيات التي يستخدمها الإعلام الآن في التحكم في الشعوب. هل تعتقد أن المسلسلات المعروضة على شاشة التلفزيون هي ما يريده الشعب حقا، أم أنها مفروضة على الشعب بواسطة الإعلام؟ بعبارة أخرى، هل حقا نشاهد في التلفاز ما نريد أو ما يريدوننا أن نشاهد؟ إن النمط الاستهلاكي والأشياء التافهة تنومنا، وبالتالي فنحن لا نهتم بالأمور المحيطة بنا، لأننا منومون مغناطيسيا وجهلاء. كما أن هذه الاستراتيجية تجعل من الشعب مؤمنا بأن الجهل والغباء والأمية هي الأشياء عادية، بينما هي في نفس الوقت تخنق الثقافة والعلوم والفن. تاسعا: ترسيخ لوم النفس في عقول الشعوب. في الوقت الذي تقوم فيه الإعلام بتشجيعنا على المساهمة في الجهل والرضا به، يقوم في نفس الوقت بجعل الفرد يؤمن أنه المسؤول والمذنب الوحيد
عن جهله وعن مصائبه وتشكيك الشعب في ذكائه ومجهوداته. وبالتالي عوض أن يتمرد الشعب على النظام الاقتصادي والاجتماعي، سيقومون بإلقاء اللوم على أنفسهم والتقليل من قيمتهم ومن شأنهم، مما يولد لديهم حالة من الاكتئاب وتدفعه إلى إدمان المخدرات والكحول وغيرها. وهذا هو الغرض منها، توقيف الاحتجاجات، والغرض من كل هذا هو خلق دجاج لا يستطيع المطالبة بحقه وإيقاف المطالبات دون الاحتجاج. إذن لا وجود لأي ثورة ولا وجود لأي مشكل يهدد النظام. حتى تتمكن من السيطرة على الشعب اجعله يعتقد بأنه هو سبب تخلفه. نعوم تشومسكي. انظر إلى الجملة كيف تنطبق على مجتمعاتنا الآن. 10. معرفة الشعب أكثر مما يعرفه عن نفسه. من أجل أن تسيطر على الشعب عليك أن تعلم المزيد عنهم. خلال 50 سنة الماضية أدى التطور السريع للعلوم إلى تقليص المسافات بين الطبقات الدنيا والعليا. من ناحية الثقافة، فمع تطور علم البيولوجيا وعلم الأعصاب وعلم النفس والتطور التكنولوجي، أصبح النظام قادرا على فهم جيد للبشر وسلوكياتهم. فكما تعلمون فنحن مراقبون. هذا الهاتف الذي بيدك يراقبك 24 ساعة على 24 ساعة، ويعرفون عنك أكثر مما تعرف عن نفسك. كما قلنا أصبح النظام العالمي، لا أتحدث عن الملكية والرئاسة وغيرها، هناك نظام عالمي، مافيا جد كبيرة قادرة على فهم جيد للبشر وسلوكياتهم، ويمكنهم ذلك بمعرفة أشياء لا يمكن للفرد أن يعرفها عن نفسه. وهذا يعني أنا أتحدث عن الجانب النفسي عندك وعن الجانب السوسيولوجي لديك. وهذا يعني أن في معظم الحالات لدى النظام قدرة كبيرة للتحكم في الأفراد أكثر مما يتحكم الأفراد في أنفسهم. أرجو أن تكون الصورة قد وضحت، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.